دلوقتي معايا الكوره هنا تمام، ارجع. راح فين يا كابتن؟ راح فين؟ انا معايا الكوره هنا تمام، عندي هنا الطبق بتاعي، هطلع بالكوره اخد بيه دايره كامله. دايره ايه؟ كامله. طلعت. ده اسمه ايه يا كابتن؟ التمرين ده هنا مع الطبق بعمل كنترول تحكم، بعلي الكنترول عندي فين؟ في الكوره. يبقى عندي احساس عالي في ايه؟ في الكوره. تمام يا رجاله؟ بطلع المحطه بتاعتي طلعت اهو، بص رجلي البطن اهو، غير ما اخبط فين؟ والقمح كده خدت ايه؟ دايره. هطلع هكمل نفس الشغل بتاعي ده، هعدي اتجاه اليمين هنا كده. مين اللي هو مش معاه كوره هيعمل ايه؟ تعالى كده. مين اللي مش معاه كوره اللي هو هيستلم مني؟ بيطلع يرحل يمين، هبصيله استلم، مسافه ان هو ما استلم يعمل ايه؟ الدايره. وانا بروح فين؟ المحطه بتاعتي الثانيه عادي. تمام يا رجاله؟ تمام يا رجاله؟ خلي اليمين بس ماشي. كله بيتحرك وهو واقف.